سراويت إيرترا كاب ماخل كتما زلمبسا مولع بمولع آن صاحبه. سلام فتواتهم قراتنا يسمر شو تحطتلتنا. هم يتصنحوا. لو من هم تلتلمذ بحدش تحدث ديناتا تملسنا كنينا. نتشانا حدثتهم ولو لايك شير سبسكرايب مقاري ترسو. فيديو من تلاقوا لسكبات احنا لايك مقاري جملو. سراويت إيرترا كاب ماخل كتما زلمبسا مولع بمولع آن صاحبه. أبدوا بكابتات تجري من حوان عريض سنحنا إيرترا سراويت كاب ماخل كتما زلمبسا حيزوهم كاب زنبر بوتاتات مولع بمولع تلعلو. تسراويت آم ماخل كتما تخيل وزنبر من قصاص إزبن أقعتن كحاترن كقطاترن زيتن استراتيجيكاوي وتدراوي كلا مولع بمولع بنفراسيو ندحريت إزدملسة. نبرتيتا كتما كم زيت عزبوه كلا لومي بوقع استلع لخوينو. تسراويت كاب وش كتما وزينا قدمي خلت عمتات إزغات على دماغ زنبر نايدو وترت تقعيز. انتونا النفس وكف زعشل فتصمو نغرات نا تختاتلنا خنمكتوهم زلنا كندرس عين خلن سلازي نتا بارلاما هاغرو قريبون إيرترا سودانن تግራይን ዝኸሰሰሉ መርዛም መደሩ ባተኩሮ ንጠምት እንኳን ሻቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት የለም ሰብ አዚሁ ፍርሕን ከሎ ፍርሑን ምሽፋን ጫውጫውታ የብዝሕ ከም ዝባል እቲ ብዕጥቃው ተቃውሞ ህዝቢ ኢትዮጵያን ዲፕሎማሲያው ተነጽሎን ልቡት ጦፎ ስርዓት ብልጽግና ፍርሑ ኣብ ቅድምቶም ከጣቁዕሉ ዝእከቡ ፓርላማ ዳሕዲሕ ወይ ነቲ ኣብ ባሕር ከብዱ ዝኣተወ ፍርሕን ምኽዋል ዘዳለዎ ምስላን ምሳሌታትን ዝተነስነሰ ዘረባ ዕላሙ ይወቕዐን تمدرن فرحي بقامي الدعاء وبهري عشلنت أبلع الحزب إثيوبيا زلو نعقت بوليتيكا ودوية نايت حلقة سرعات كلش أبيلو زرقايا نيرو سراويت سلام وحاكات سلام أدخن عمسقل اللو اتلنكنا ام مدرخ بوليتيكا اثيوبيا سمع زغنى قانقان مدرتاتن حدش دي ويسنا يا غديمو اب تاريخ ترى انت سمعني يزد الجمزم ابي احمد ابز حلف معلتات ابز اسمع مدره نيرترا بمسارن حخلن بمثال اتوانا سقات ايرترا مخانا بمغلاز اسمع مدره ابي خطع العلو يركب الزربازن وبزحات تاريخ ذكروا سبات عشان 980 كلتن كولونيل منغوستو هايله مريم عبد الرشاد شاي ورار اسمع مدره ذكروا مالو أبتوان منغوستو هايله مريم أبقدمت بجنبار سميناو مبراق ساحل عريضو زنبر سراويتو تقتيرو نشعبيان تدمسيسنايا إثيوبيا سلام كتركبيا نتوما وشت إثيوبيا زلو تقاوم زعتقن زسنقن زمكرن زلو شعبيا أيوب مبال كتسفوهم فتنونير دحر 4 كلتن عمت أبي أحمد نزز مساسل مدرس ميون الزخاخيرنان عشل بشاشا زحلفوا سرعتات إثيوبيا زبولو زمدرون زفكرون بمدقام إثيوبيا وخمسل زقبرو فتنة السبيل وي نلو منبار نزي تاريخا وتمساسال نت بمتنتان نتعذب منغوستو هايله مريم ابوانو حجغا ابي احمد نتهاجر ابرغرغ وقم ساتوا اتسقم كاوشتاو ناي سرعتهم ودقت زمص مخانو خم مأمان هاديمم لوخاتنا يوصا حيلتات بمبال نتسقمنا بدقه بمدر بايوم حدا يغبرم إيرترا تاسور مكرانا إثيوبيا مخانها ببقام قوم لفيلهم أبي نتعوشت إثيوبيا زلو ناي فانو ناي أوروميان ناي تقراين دوبوبن مبراقن قلولوات سودان صومال إيرترا بتبابن بسلتنا بكندز فتحو ني إيرترا كموانا انكسعاتي تغيرو مقرابو نبادون نتو زرئيو أي ما كانن يلبرت نزل على الكهزبي ناي وطاقلوخنا بالكامتكان لمد بحر سرعتات إثيوبيا قزات سرعتات إثيوبيا نبعلوم بانداتات كنصم اتمنت فتحن مسلن بدوز بلن حتو زل على هزبي باندان خبلو وبزقرمنا هريهم زنددو كاب زبنا هايلا سلاسن درقن كساب زبنا سرعات بلتقنا ننصوه هزباون هاقراون حتو زل على باندان نابلكات قلولو مقبا بتدقاقام تفتيم زفشلي عشل بشاشا سلطون قويتا تكنولوجي AI كا نتودقن تنكود كاتنايتهم كن ميوز نبورون زخونا حسابا لإلو مستوم مروخات جنرالاتو نهزبي إثيوبيا باندا تلاختنا يوطا هاقرات كبلو يوعلان قداماي مينستر بشاشا كابزل علوم نتبتات حدا إثيوبيا منش مفراس سلامة أبي مخانو تفلت يا بمبال نتأوشت هاجر زلو ناي مرحنة ودكت ناي بوليستات فشلتن ناي بلتسقنا نوت أخدر بيو فتنو ني إثيوبيا ويان منش مفراسن ودكتن زي مرقاءنا إثيوبيا كابيت منقست 4 كيلوز منش مخانو أقدمهم فليت أمهم إثيوبيا نبحد حداو قدشت آتيا زلا بناي دقتهم كولن متقتاون زي كونه كابتب 4 كيلوز
ዝፍልፍል ናይ ከፋፊልካ ግዛእ ፖሊሲ ንፍትሐዊ ሕቶታት ህዝቢ በኃይል ናይ ምጭፍላቅ ድሌትን ናይ ዕብዳንን ክድምናን አተሓሳስባ ናይ ስርዓት ህዝቢ ኢትዮጵያ ብሮቱን ኣብ ተሐቀኛ ጸላቅ ንዕዎ ምህላው እቲ ናይ ምድንጋር ጥበብ ናይ ስርዓት ከይተበገሰ ምፍሻሉ ይጥቁም ነገር ህዝቢ ኢትዮጵያ በቲ ናይ ስርዓት ናይ ፕሮፓጋንዳ ጫውጫውታ ከይተታለለ ነቲ ናይ በሐቅ ጸላእ ሰላሙን ድሕነቱን መን ምዃኑ ብግቡ አለሊ ገጥሞን ስርዓት ብልጽግና ግዳማውያን ጸላእትና በለዘ ስምዖ መደረ ንህዝቢ ካብ ሓሳቡ ያታረፎን እቲ ስርዓት ንኤርትራ ወይ ንኻልኦት ጎረባብቲ ከም ምኽንያት ውሽጣው ዘይምርግጋእ ገይሩ ክስእል እኳ እንተፈተነ ህዝቢ ኢትዮጵያ ግን እቲ ውግእን ዕንወትን ካብ ባህሪ ስርዓት ዝብገስ ምዃኑ ብግብሪ ስለ ዝረአዮ ብረቱ ናብ ጸላእዩ ኣቕኒዑሎ ህዝቢ ኢትዮጵያ ፍትሒ ክብረት ሰላምን ርግኣትን ደልዩ እምበር ብረት ተሓንጊጡ ኾለል ክብል ስለ ዝደለየ ይኮነን ኣብ በረኻታት ኢትዮጵያ ወፂኡ ዘሎ ነዚ ናይ ህዝቢ መሰረታዊ ሕቶታት ብምስላ ምሳርን ሓኽልን ክትመልሶ ምፍታን ነቲ ናይ ህዝቢ ቁጣዕ ዘጋድድ ንውድቀት ስርዓት ድማ ዘቀላጥፍ ጥራይ ዝኸውን ቀዳማይ ሚኒስተር ዕሸል በሻሻ ንሕወሓት ኤርትራ ሱዳንን ግብፅን አልዒሉ ኣይኮነንዶ ሻዕብያ ወያነን ሱዳንን ካልእ እውን እንተተወሰኸ ሉዓላውነት ኢትዮጵያ ቅንጣቡን ይኹን ስግኣት የብሉን ምስ በለ ወዮም አጣቃዕቲ እንተስ ደስ ኢልዎም እንተስ ደስ ከብልዎ ጣቂዒት ፈኔሙሉ እስኪ ነዛ ዘረባ አቅርብ አቢልና ድማ ንሕና ንተዓዘባ እንኳን ሻዕቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት الزربازي سرعة أبي أحمد كم ناي متكعتن تمكحتن مدرة نام ناي مكل غالن فرحن مدرة السجاجر كم زلوا زحبري كساب كرباوان ودب بحيل خنو السدينا كنورو كومينا نابل خزارب سنح مراحي حجي أيكونن دو شعبية ويانا السودان قالوا انت توسخه سقات يبلون نابزبل ناي مكل خالك أنا مرادو فرحوا أبي بسيحهم زلوا زريب شالك أبي قالوا انت توسخه سقات أيكونن نانيو نابل خزارب كله نتعوشت سراويتو زعات وفرحن مشفان زغبرو ناي عقل صبتها وچاو تاي اتي سب ازيغ فرحن كله فرحون مشفان چاو تاي بزح زبل بهل بلكع اب كابيني عشل بشاشا يرال بزحات سبات اتفخر هذا انا بيابله اتتعبي داماسن بخمين نفس حزب الحطو خلعلو قدني كاب تكمت عسران سلستن جميرو زصممنا جهران فخران مستبايتا استخايد وتهدراوي بوليتيكاون دبلوماسياون صعر تلاتي موهاتيمو كاب عسران سلستن وق اللويلو كاب عسران سلستن وق يلن صحيفنا قال بقالا اتبوغن إذرات ترأي هدعاتن مدلاون نتي إثيوبياويان زرعيو هزباو مخته درعن فنانن كوين وومي سمدو نتسفى هزبتات مليسو نحلم أبي أحمد أبنين ووي زحبر حفاش عقاتي يبلون زبل سورا وأبالا أبي عسران حدن كفل زمن كم سرح بقبري أرئينائن حجون كرسن حبرن كايرو قدسل حساد دما معري أخل اللو هزبي إرتران هزبي إثيوبيان تحبابيرهم ننا حبار صلاة زغونو زير بحن زيغ سنن مراحتي زبون قرلو تاكتيكاون ستراتيجيكاون لفنت عمل كيتو بتقدم السرح زارق السلت حجي كتقومن فتانوم ربحا يبلون بمبال كلا قصول لفتينو نلفنتي هزباو ويان حرنت تقراين هزباوي جنبار حرنت إرتران شعبيانا وياني كسودان دا تبابرو درق انتلو على هون نزا تبابرو انتلو على ميل منيوت سلتو يسرو بشبت شحوري يلاستيك جاما مهيد يفلقه مكمل يفلقه مراب يفلقه عشل بشاشة نتزبطات تحبابي روم نهوا خسرعات زودقلو تاريخا وحكي بتحادة زارق سلتنا بلا كستانا عقوق وان تفتنا معرة تاريخ كيد الجمزلو فرحن سقاتن كا نجيرو النال زحابره زتحبابرن سلايو زلالين هزبي عوتنا يقدن مخانو كنقري كنان كنرئيو إنا فرحيخا حبيخا أمناي موداتا ساعات مستبتح عفرفر مبال دقاقيمنا بتاريخ سمعنا يا مخانا كنو قري كنان كنرئيوينا سرع الدرب أبتناي موداتا معرفو زوم حيلتات زيوم بناي دقا في يوم زنكسا غصزلو عند حقوم كنسبرو إنا النابلز قبرو وچاچه نذكرو سلزخونا
ካቡናቡ መንጌዝ ሕሸሉ ነገር አሎ አቢ ሽለት ከምትናይ መንግስቱ ኃይለ ማርያም ማማከር ሰራዊት ኮይኑ ዝፍክሩን አይኮነን ነቲ ናይ ፋስን ሓኽልን ትንታንኽ ገልጾን ኮሎ እትናይ በሐቅ ፍርሑ ኻበይ ምዃኑ ተኣሚኑሉሉ አቢ አሕመድ ድሕር ነፍስ ወከፍ አውሽጢ ኢትዮጵያ ዝገጥሞ ፍሽለትን አድማዕና ህዝብ ተቃውሞን ንኤርትራ ከም ቀንዲ ምኽንያት ገይሩ መቕራቡ ኤርትራ በሓንጎሉ ማዕረኽ እንደይ አቢ ቦታን ፍርሕን ሒዛ ከም ዘላ ዝገልጽ ህዝቢ ኦሮሞ ብድሆም ስበለ ኤርትራ ትደፍኦ ዘላ ፋኖ ኣብ ኣምሓራ ተቃውሙ ምሰበርትዐ ኤርትራ ተጋሩ ኢና ምስበልዎ ኤርትራ ትሕግዞም ዘላ ምስ ሱዳንን ሶማልን ዲፕሎማሲኡ ምስተበላሸወ ብምኽሪ ኤርትራይ ንአብይ አሕመድ ሻዕብያ ማለት መባህረሪ እዩ ስለዝኾነ لأن كله جن السرعة نهزبي خمنا يدق مسارح يجيرو زرق مخانو زرقاية مدرين هزبي إثيوبيا كاب محراق ساب دوبو كاب تقراين عفارن كساب أوروميا أنصار جلست نحنا قد نحزون دقهم دقنا هيناكم هنا حزون زترفنا حدا لو جدن كنملو عينا إتم زي قالوا لخير نتاعهم كتقولوا ميا زيادة زربا يقادلو كقادلو النقرن كانت أويا ما راح تجميلو زي يقادلون يوردو تزقادله تسداد سوات اتنبار حيلي تقلاساي زدمي وزلو زما كلات زياتمي ተዋሂሉ ክትግበር አው ነው ሰከፍ ወረዳታት ሞክረን እዚ ዘይተገበራ ወረዳታት አፍተናይ ምግዳልን ካልአትን ዘይተሳፈዕለን አለ ሐቅ ሲልካ መኻደ ሸፋፊን ካያ ሕዙን አብዚ ቃላት ዘሎ ተሰብ ይዝብላል ከማ ዝገበራ ሙሉም ባዕሎም ወጽየሉ ክትሓዙን ተለው መን ይዳአት ዋዕዋዕ ቢሉ ዝብል ተለ ጥራሕት ባንዳ ይኮና ትዘይጋደለ ደቁ እንደሓበ ኣብ ዓይን መደብ እንዳኣተወ ትሕቲ ዓራት እንዳኣተወ ዝሓብእ ዝነበረ ለሚዱ ምስኡ ወይዝብዘል ነቲ ዘጋደለስ ዶሚናንት ገይሩዎ ዓብሊልዎ ነቲ ስድራ ስዋዕት ዝኾነ ኣካልስ ኣሰኪፍዎ ብዙሓት ንሶም እዮም ምስ ደቂ ሰዲዱ ተሰዊኦም ሓደ ወይ ክልተ እዮም ዘለዎም ከም ናይ ሚዳዕ ስለዚህ እዚ ክእለ ቅድም ኢልካውን ክትግበር ነይርዎ ንሕና ዘማይጥና ኩሉ ከም ኣርምስሳ ናይ ኣዴኻ ውሳነ ናይ ሓውካ ውሳነ ናይ ኣቦኻ ውሳነ ናይቲ ስድራ ተጋዳላይ ስድራ ዕርኽትኻ ውሳነ ኢኻ ትትግብር ዘለኻ እዚ ግፋዲ ግፋ ይኮነን ኢልና بمنين تمايتنا له قبل غيره تابزي عبد الله عبد الله سقفته حقيا عايز لك دخلش زي لما خت حجازته هاي زوصيا اواج اون تمايتي تغادلاي عوي عبس يفطر له كم تغادلاي مالتي كم مرارحه كل ابنا مايتنا ولا تتمال ذاتنا وانت مايتل تحقجوا بمسرت تحبسوا بنت تقولوا هذا هافتام بجنزب نمر رحى جزءكم مريت تقرأت من عينا ودد خيط كمله عينا يسدرات قال رايت كمله ثم سب جنزب يوم أمر رحى نزي يمكتدائي زياد لو أمر رحى نوردان كالأتن نعانا ونحوس كوي ناولكم اسم رحتي ما بس هافتامات يزل እዚሁን ክፍተሽ ዘለው ቅድሚያ ታይ ተወካዝ መራሕ እንዲኻ ናይ ሕዝብ መራሕ ኸና ዓብይ ክትካል ትስድራ ተጋዳላይ ኮ ኣነ ክሪኦ ተለኹ ገጹ ብጣዕሚ ዝጉይ ትምክርት ናይ ትግራይ ክትሪኦ ተለኻ ኮ ትገጹ ጎኑ ጎሩ ዝወፀከ እዩ ድኻ እዚሁን ክሕሰበሉ ዘለዎ أتكخذ قالس أكل يلن قدمي أنا تستقالس إذبل ناي لبزن جمرو صبي زي ختمازيون صرحو ناي كالتهم بزحفلتن أنا ونترخي بقى ناي سسان شمونتن سواتنا ونتيترفه سدات قالتنا هو مكرمي عبزي طرح يكون له كله ورداتات
ሓሙሽተ ነብዛ ክላስተር እዚኣ ስለ ዘለኹ ኣነ ምስኦም ተመኻኺርና ባርከስ ፍትዋትን ኩራትን ተኸታተልትና ሎም ዕለት ዝሓርና ሚዲያትን ምስ ነይሩ ተመችኩም እና ተስፋ ንገብር እስካብ ቃል ጋር ብለለኹም ስናይ ጻንት ትኾኑ